بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. هذا هو الجزء الثالث والأخير من مقامة الحجام لابن الطيب العلوي. يقول فيها: وما زال يصيح يا سيداه يا مولاه، خرج الناس من الصلاة، فاتك الثواب، علمت الصواب، حصلت وراء الحجاب، ضرب بيني وبينك بسور له باب. فخرج الناس من الجمعة وعلى الباب طوائف مجتمعة، واتصل بالخطيب الخبر، فبادر إلى داره وحضر، فرأى الناس مجتمعين وإلى الحجام مستمعين. فلما وقع نظره عليه أدناه إليه، وقال له: ما الحديث؟ وإلى كم تصرخ وتستغيث؟ فقال: إن سيدي قد دخل إلى هذه الدار ومعه كيس فيه 1000 دينار، ثم لما أدخلوه طمعوا فيه فقتلوه، وهو في هذه الدار، فادخل وعرفني الأخبار. قال الراوي: هذا ونحن نسمع الكلام ونتوقع الحمام، فوجدت في الدار بئرا، فرميت نفسي فيها، وأمرت النساء يسترونها بما يخفيها. فدخل الخطيب إلى نسائه وعرف من قول الحجام، وفوق إليهن سهام الملام، فحلفن له بما أرضاه وقلن حاش لله. فخرج إليه بغيظ شديد وقلب دونه الحديد، وقال: يا غلام، دع عنك هذا الكلام، فما عندي من يتهم بكلامك ولا من ترميه بسهامك. فصرح بأعلى صوته وقال: قتلوه، وليتني مت قبل موته، ولو كان حيا ما فاتته صلاة الجمعة، ولكان حاضرا وأنا فيها معه. وحزناه وأسفاه وسيداه ومولاه، غروك فأدخلوك، وطمعوا في مالك فقتلوك، ائذن لي بالدخول فأنا أعرف ما أقول. فأمره الخطيب بالدخول إلى داره، ومعه من الحاضرين من بعثه فضوله على كشف أخباره. فدخل الدار في جمع كبير، فأوقعته المقادير على فم البير. فقال: سيدي في هذا المكان، ولا بد من النزول فيه ولو كان ما كان. ثم نظر في نواحي البيت واستدعى بإناء فيه زيت، وحل عمامته وبل طرفها، وأوقدها لمكيدة عرفها، وأدلاها في ذلك البير، وأدارها فأنارت أيما تنوير. فرآني جالسا بمكاني، وقد حل بي من الويل ما كفاني. فاستغاث كذب المماطل، وجاء الحق وزهق الباطل. سيدي في هذا البير، والإنسان جار تحت المقادير. فأخرجت من ذلك المكان على أقبح حال وأسوأ شان. فقال لي الخطيب: إن أردت الخلاص فاصدق. فقلت: ما دخلت إلا لأسرق. فحملت على تلك الحال إلى الوالي، فسجنني وأخذ أموالي. فبقيت في الحبس سنة، في عيشة خشنة، ما رأيت فيها لذة بينة. وعلمت أن من أحسن لكل رديء الأصل، شقي كما شقيت، ولقي ما لقيت. وكان مما نظمته في حبسي مخاطبا لنفسي: تجنب ردي الأصل واحذر واجتهد، على طرده فالخير في شرف النفس. وإياك أن تغتر منه بملمس يلين، وجنبه اجتنابك للرجس. فإن الأفاعي قاتل سمها لمن تدانى إليها وهي لينة اللمس. ويكفيك في صدق الوصية ما جرى علي، وما لقيت من ذلك النحس. تقصدته بالخير كافى بضده، وأوليته المعروف جازاه بالعكس. وكم ليلة قضيتها في عساكر، من البق والناموس في ذلك الحبس.
أقاسي الأسى من ذلك المدبر الذي رأى قصده نقلي إلى ظلمة الرمس، وضيع أموالي وعرضي ومقصدي، ولكن حمدت الله إذ سلمت نفسي. وكانت العادة جارية بعرض المحابيس على السلطان في كل شهر رمضان، فأحضرت بعد سنة بين يديه، وسألني عن الأمر الذي حبست عليه، فقلت: لي قضية أذكرها بين يديك، وإذا أنهيتها فالأمر إلى الله ثم إليك. فأدناني واستفهمني عن شاني، فذكرت له الحكاية على الوجه الصحيح، وأوضحت له الحال فلم يحتج إلى تصحيح، فعجب من حالي، وأمر برد مالي وتبليغ آمالي، وأمر الخطيب أن يزوجني من بنته المذكورة، وقام بالصداق من عنده على أحسن صورة، وأحضر ذلك المدبر وسلمه إلي، وحكمني فيه عند وقوفه بين يدي. فذهبت به إلى داري، وصفت بتلك المحبوبة أكداري، فصلبته على الباب مرجوما، وأبقيته 7 ليال و8 أيام حسوما. وسمعت هاتفا يقول: قضت نحبها نفس هذا اللعين، وفي صلبه نعمة مطلقة، فلا رحم الله تلك العظام، ولا برحت بلظى محرقة. وما مر به أحد إلا لعنه، واستظرفه على الخشب واستحسنه. وأنشد: نلت جبري بكسر قلبي وصبري، ورقيبي رأيته مشنوقا، رام نفعا فضر من غير قصد، ومن البر ما يكون عقوقا. وأقسمت لا قصصت شعر شاربي، ولو استرسل على ترائبي، فهذا سبب طولها، وقد رضيت بتطويلها. ثم أنشد: أرى الإحسان عند الحر دينا، وعند النذل منقصة وشينا، كما النيسان في الأصداف در، وفي بطن الأفاعي صار سما. وهنا تنتهي المقامة البديعة الجميلة لابن الطيب العلمي، وإلى فيديو آخر إن شاء الله تعالى.